السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم عن كيفية تحسين الصوت في تلاوة القرآن الكريم، أو إزاي تحسن صوتك في القرآن إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. الموضوع بسيط جدا وسهل، ولكن بيحتاج انك تطبقه صح وتستمر فيه. هتعمل اللي انا هقول لك عليه، اضمن لك بنسبة 100% ان صوتك هيتحسن، وانت هتلاحظ كده بنفسك. كل ما عليك انك هتشوف الشيخ او القارئ اللي انت بتحب تسمعه، وهتجيب لي مقطع من دقيقة ل3 دقايق، من دقيقة ل3 دقايق، وهتجيب المقطع ده وهتقصه لوحده، هتقطعه وهتخليه معاك على الموبايل او على اللاب او ايا كان. المهم انك هتسمع المقطع ده على قد ما تقدر، وتكرره مرة واثنين وثلاثة وعشرة وألف، ما تزهقش. كل مرة هتسمع فيها المقطع هتكتشف حاجة عن المرة اللي قبلها، هتكتشف تفصيلة جديدة، هتكتشف حاجة انت ما شفتهاش او ما سمعتهاش كويس في المرة اللي فاتت. فهتبدأ ان انت تلقائيا تخزن النغم ده في ذهنك، ويبدأ ذهنك يديها كأمر الأحبالك الصوتية تطلع تلقائيا من غير ما تحس. يعني انت لو جيت تقلد او تكرر المقطع انت تقوله بصوتك في اول مرة مش هتقوله بالظبط، لكن تاني مرة هتتحسن، وتالت مرة هتتحسن، ورابع مرة، وخامس مرة، وسادس مرة، الى ان تصل في الاخر ان انت حضرتك هتقول المقطع كما سمعته بالظبط. الموضوع انت بتسمع علشان تقلد بس؟ لا طبعا، انت مش بتسمع علشان تقلد، انت بتسمع علشان تتعلم ازاي القارئ ده بيقرأ، ازاي القارئ ده بيستخدم صوته، ازاي القارئ ده بيقول مثلا الآية بالطريقة اللي تخليك انت تحب تسمعه. صدقني الموضوع بيحتاج استمرار وسماع. انك تسمع بشكل صحيح، في فرق انك تسمع وخلاص، وفي فرق انك تسمع بشكل صحيح. تسمع بشكل صحيح انك تركز في الآية مع كل تفصيلة، مع كل تفصيلة، بياخد نفسه ازاي، بيقف ازاي، بيحس بالآية ازاي، بيطلع النغمة ازاي. كل ده هيتضاف ليك انت وهيتخزن في مخك، وصدقني هتحس بالفرق لوحدك وهتلاحظه، الى ان تصل فيما بعد الى طريقتك الشخصية. هتكون جمعت نغم كتير، النغم ده هيبقى خاص بيك انت، لانك طبعا مش هتقول زي الشيخ رقم 1 ولا الشيخ رقم 2 ولا الشيخ رقم 3 ولا الشيخ رقم 5. انت هتجمع كل النغم ده وهيبقى خاص بيك انت، زائد بصمتك انت اللي ربنا اداها لك، اللي هي مش موجودة عند حد. لان كل واحد فينا في حاجة حلوة في صوته استحالة هتكون موجودة في التاني. ربنا ميز ده عن ده عن ده. وليكن مثلا قراء القرآن دولت أصواتهم عاملة زي الفاكهة، في ناس بتحب فاكهة معينة وناس تانية على عكس الناس دولت. فكل واحد بيحب حاجة، فانت صوتك هيكون ليه فئة بتحبه وبتحب تسمعه، ولكن لازم تخزن نغم تقدر ان انت تطلعه وتوصل بيه المعنى للناس. الموضوع مش موهبة وخلاص، الموضوع مش ان انا صوتي كويس فاروح اقلد الشيخ فلان وافضل اقلد فيه كده، انا بموت نفسي، ما بضيفش حاجة جديدة. لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك للفيديو، وتعمل اشتراك في القناة، وتفعل زر الجرس ليصلك كل جديد من خلال قناة القارئ إبراهيم الإسكافي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.